يلا بينا اخواتي نتكلم النهارده عن صفقة الزمالك الجديدة شيكو بنزا، جناح الانجولي اللي عنده 26 سنة. بنزا بدأ في البرتغال في شباب سبورتنج براجا، وبعدها يروح قبرص في 2019 لفريق كده اسمه زيلو تيمبو، بيلعب معاهم 13 ماتش ويجيب 14 جول. طب والله بداية حلوة. وبعدها راح لفريق اسمه إيرميس أراديبو في نفس الدوري، ولعب معاهم 25 ماتش وجاب 5 تجوان. وفي سنة 22 يروح إعارة البورتومونينسي البرتغالي ولعب معاهم 15 ماتش وجاب 6 جوان، عشان بعدها يروح لفريق اشتريلا أمادورا أو زي ما بنقول عليه كده استريلا، ولعب معاهم 13 ماتش، بدأ أساسي في 4 وبديل في 9 وجاب جون واحد بس. بنزا لعيب سريع ومهاري، بس التغطية الدفاعية بتاعته مش أحسن حاجة، وده كده كده العادي بتاع الجناح الهجومي. بس يا ترى فعلا بنزا هيفرق مع الزمالك ولا هتكون مجرد صفقة عابرة كده ومش مفيدة؟ الرد هيكون منه هو نفسه لما تشوف في الملعب وباستمرار. بس كده لحد هنا اكون خلصت حدوتة بنزا، وهنستناه هو يكمل حدوته مع الزمالك. وانت صديقي استناني عشان لسه في عواديت كتير احكيها. في كابو التالتة بنتكلم كورة بس بطريقتنا. سلام.